يصير فيكي مثل هالنبتة يا كارينا، انتي كمان رح تموتي، وهالمرة أنا متأكدة إني رح أنجح بقتلك. انتي من قبل كنتي عايشة مع غانغا، بس هلأ انتي قاعدة بهالبيت هاد، لهيك رح تصير القصة أسهل علي لخلص عليكي، وهالشي كمان رح يصير بوجود عيلتك. انتي رح تقضي آخر أيامك بوجودك مع أمك وأبوكي سوا. كارينا، انتي انتهيتي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.